عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة 354 من برنامجكم لحظات قرآنية، ولازلنا في موضوع خرافات السيرة عن الإسراء والمعراج، وهذه الحلقة الرابعة في هذا الموضوع. وإحنا قلنا في الحلقة السابقة أنه تأتي روايات تخالف روايات إلى آخره، لأن كله هلس وكل واحد منهم بيكذب. فهنا ثار جدل: هل الإسراء كان بالنفس، يعني على كلامه يعني بالروح، ولا كان بالروح والجسد؟ فناس قال لك لا، هو كان نايم وبعدين هو شاف حلم وطلعوه الى اخره. طب اذا كان يعني شاف حلم وطلعوه، طب ايه يعني ايه المعجزه في كده يعني؟ او ايه الموضوع يعني؟ يعني اذا كان واحد بيحلم، الواحد بيحلم طول الليل ان هو بيروح وبيلف كذا وبيطلع فوق وبينزل تحت الى اخره. لكن هم لكي يعززوا هذا الراي عملوا روايات، فاوردها ابن اسحاق ونقلها عنه ابن هشام في السيرة بتاعته. بيقول لك: حديث عائشة عن مصراه صلى الله عليه وسلم. قال ابن اسحاق: وحدثني بعض آل أبي بكر. يعني شوف، خلي بالك، ابن اسحاق كان في العصر العباسي، ما تنسوش. بيقول لك: حدثني بعض آل أبي بكر، يعني واحد من أحفاد أبو بكر حدثوه عن عائشة. ده كلامه، يعني حدثني بعض. مين هم البعض دول؟ هو مش راضي يقول، ده سر بقى بينه وبينه، يعني ما حدش راضي يقول يعني. لكن ده طبعا كل كذبه ابن اسحاق بيجيب من دماغه. قال ابن اسحاق: وحدثني بعض آل أبي بكر أن عائشة زوج النبي كانت تقول: ما فقد جسد رسول الله عليه السلام، ولكن الله أسرى بروحه. هم بيقولوا ان هو النبي تزوج عائشة فيما بعد، يعني بعد الإسراء والمعراج يعني. لا مؤاخذة، يعني مفيش فيه عمراج يعني. لكن هو اذا ايه اللي عرف عائشة ان هو كان نايم وما طلعش؟ لكن اسري على كلامهم بروحه. ما فيش الروح في القرآن الكريم بما هي جبريل، النفس اللي هي النفس يعني. لكن هو ده بقى عايزين يثبتوا ان الإسراء والمعراج عندهم كان مش بالجسد، ولكن يعني في كلامهم بالروح. وبرضو جاب حديث معاوية عن الرسول صلى الله عليه وسلم. قال ابن اسحاق: وحدثني يعقوب بن عتبة بن المغيرة عن بن الأخنس أن معاوية ابن أبي سفيان كان إذا سئل عن مصر رسول الله قال: رؤيا من الله تعالى صادقة. طيب، يعقوب بن عتبة بن المغيرة بن الأخنس يعني يعقوب ده كان في العصر العباسي، ازاي قعد مع معاوية هو أول خلفاء بني أمية؟ لكن هتقولي في الكذب بقى. لكن هم عايزين يثبتوا ان معاوية رأيه ان الإسراء والمعراج اللي عندهم كرؤيا من الله سبحانه وتعالى. طيب انت ايه اللي عرف؟ حتى لو كان معاوية عايش في العصر العباسي، حتى لو كان قال الكلام ده فعلا، طب وانت يا معاوية انت مالك ومال الكلام ده؟ طب ما هو اذا وقت ان حدث الإسراء كنت انت كافر وكنت في مكة، يعني كافر وفي مكة ورافض الموضوع ده، من ضمن الناس اللي هم يعني حسب كلامهم من ضمن الناس اللي هم رفضوا موضوع الإسراء والمعراج، وجابوا أبو بكر إلى آخر القصة اللي فاتت. يعني إزاي بعد كده اختلفت المواقف وأصبح بقى معاوية له رأي في الموضوع، يقول لك لا ده هو حدث في المنام. وبعدين بعد كده يقول لك: جواز ان يكون الاسراء رؤيا. ده صاحبنا ابن اسحاق يقول لك: فلم يذكر ذلك من قولهم ان هذا الى اخره، وما جعلنا رؤيا لترونها الفتنه للناس على ابراهيم. وعمالين بقى بيتكلموا في هذا الموضوع، بيحاولوا يوفقوا بين الروايات. وقال ابن اسحاق: وزعم الزهري عن سعيد بن المسيب ان الرسول صلى الله عليه وسلم وصل لاصحاب ابراهيم وموسى وعيسى حين راهم في تلك الليله، فقال: أما إبراهيم فلم أرى أن أشبه قط بصاحبكم ولا صاحبكم أشبه منه. يعني إبراهيم هو شكل النبي بالضبط. وأما موسى فرجل آدم طويل ضرب جعد أقنى كأنه من رجال شنوءة، يعني زي الجماعة بتوع قبيلة الشنوءة. وأما عيسى بن رجل أحمر بين القصير والطويل سبط الشعر كثير خيران إلى آخره إلى آخره إلى آخره. يقول لك: أشبه به من رجالكم عروة بن مسعود الثقفي. طبعا ده كله كلام هجس.
يعني لا يمكن أن يكون كان رأى الأنبياء إلى آخر كلام، إلى آخر هذا الكلام، لكن هو ده دين السنة، وأيضا دين التصوف، وأيضا دين التشيع، كله مبني على أكاذيب وافتراء وهجص. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.